انا سويت ليزر لازالة الشعر اللي هنا. okay، حقك. اي، فلان انا عندي ظهور يومي، ما عندي وقت اروح حلاق كل يوم وهذا. وزيان وكذا وهذا، صار عندي.